بالمشفى سعيد يشوفك الحكيم ويهز براسه. نبقت صهري معك القصيدة ولا لسه؟ ما بقت وحدة، الثانية لسه ما نبقت، هلا بدها تنبق. وينها غادة؟ تعي غادة، بوزك بده اياكي، تعي. شو حبيبي؟ بدك ايه بس بقى. برافو. اعمل لك فنجان قهوة مشان تكتب؟ لا لا تسوي لي شيء، بدي اياكي تروحي معي. على الحمام؟ لا مو على الحمام، لأنه بالحمام ما نبقت، بنروح على الغرفة، بركي بالغرفة جوا بتنبق. تعي بدي استلهم منك. مني أنا؟ إيه لك مو كل شاعر بيستلهم من حبيبته، وأنت حبيبتي، أنا بدي استلهم منك. حبيبتي تعي. شو؟ قعدي قعدي. وهي قعدت. وهي أنا قعدت ما قبيلك هون. هلا بدي اياك تشلحي لي من رجلك. حبيبي بس المنظر بيطلع مو حلو. معلش انا هيك المنظر عاجبني، احلى ما اطلع بالحيط. اشلحي من رجلك. هاي شلحت من رجلي. حطي لي رجل على رجل هلا. ها؟ هيك منيح؟ ايه كثير. هلا اصحتي شوي. ايه؟ كمان شوي. ايه؟ ايه هيك منيح. بدي اياك تساوي لي شغله غريبة غريبة. انفشي شعرك، انفشي. اكثر اكثر. ايوه هيك. بتعرفي شو؟ شو؟ شايفين؟ ليه سكرت الشباك؟ ليه سكرته يعني؟ ما بدي حدا يشوفني وانا عم الف، بجوز يتمسخروا علي بعدين. افتحي لي عيونك منيح. اكثر. افتحي لي عيونك اكثر شيء يا ام عيون وساع. وساع. استرخي. طلعت. طلعت؟ طلعت. انتهت. على السريع؟ ايه على السريع. لشو بدها القصيدة؟ القصيدة مثل القنبلة، متى ما شعلتي للفتيل تنفجر وخلاص، خلصنا. شفيق، هذا كل شيء بدك اياه مني؟ لكن شو بدي منك؟ هذا كل شيء بدي اياه منك، انت هلا مثل قشة الكبريت اللي شعلت لي فتيل القنبلة. اسمعي هالقنبلة. يا أم عيون وساع، حبيتك مد وصاع، وبقلبي طون وجاع، حبيني ثمينة، حبك قلبي صايب، ومسبب لي مصايب، وشك عني غايب، كل يوم بسفرية، شلون؟